الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. رئيس الاحتفال المؤقت وزملائي في الدروس والمستمعون الكرام، إن المغالاة في مناسبات الزواج من الأمور المحرمة شرعا الممقوتة عقلا المؤذنة بالصد عن سبيل الزواج الشرعي والبحث عن الطرق المحرمة والسبل الملتوية، ولو كان ما ينفق على هذه المناسبات من الأموال مملوكا للمتزوج وقادرا عليه لهان الأمر مع ما فيه من مخالفة أمر الله وأمر رسوله وهدي سلف هذه الأمة. ولكن الأدهى والأعظم أن أكثر هذه الأموال التي تنفق في الإسراف والتبذير تستدان وتستلف، وأكثر هذه المخالفات تصدر من الفقراء العالة الذين يتكففون الناس ويقترضون منهم ويتكلفون ما لا يطيقون ويتنافسون على ما لا يقدرون ويتحملون من الديون ما لا يستطيعون وفاءها طمعا في المظاهر الكذاب وتلبسا بما ليس فيه وسعيا لإرضاء السفهاء وراقص العقول ومجاراة للمبذرين وإخوان الشياطين. وإن المرء لا يتساءل في ذهول وحيرة لا تنتهي ما الداعي لكل هذه المظاهر المحرمة في مناسبات الزواج، ولماذا يتحمل الناس الديون والتكاليف الباهظة من أجل الإسراف والتبذير؟ أليس بإمكان أصحاب الزواج أن يتجنبوها ويقيموا مناسباتهم بدونها؟ وكيف سلهت أحوال الناس من مئات السنين بدون هذه المظاهر من الإسراف الذي لا تحمد عواقبه؟ إنه والله ليس إلا التقليد الأعمى والمفاخرة وحب الظهور والشهرة، وأن يقول الناس فلان فعل وفلان صنع، وإلا فإن هذه الأمور لا داعي لأكثرها ولا ضرورة إليه أصلا ولا خير فيما كان لغير الله تعالى. لا بد أخي المسلم من الشعور بمشكلات الإسراف وتكاليفه الباهظة وتهيئة النفوس للخلاص منها، وأول أساس في القضاء على هذه الظواهر المؤرقة تقوى الله تعالى عز وجل وطاعته فيما أمر واجتناب ما عنه نهى وزجر، واستشعار تقوى الله تعالى في أموالنا وأوقاتنا ومناسباتنا لتكون على ما أراد الله وأراد رسوله، ففي ذلك الخير والصلاح والفلاح. وهو القائل سبحانه وتعالى فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون. لا بد من الاقتصاد في تكاليف الزواج ومناسبات الأفراح والعودة بها إلى هدي الإسلام الحنيف في غير إسراف ولا تقتير، والأخذ على أيدي السفهاء المبذرين للأموال والعابسين بنعم الله تعالى، وأن نضع لإسرافهم وعبسهم حدا، وأن نأترهم على الحق أترا، وأن نمتثل قول الله تعالى فاتقوا ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا. وأن نوقن أن هذا المال الذي بأيدينا هو مال الله تعالى استودعنا إياه وسيحاسبنا عليه يوم القيامة من أين اكتسبناه وفيما أنفقناه، وأن نستحضر أحوال إخواننا المسلمين من حولنا الذين يتزورون جوعا وعريا وفقرا يبحثون عن الكفاف وما يقيم أودهم، وكثير من الناس من حولهم يتخبزون في مال الله بغير حق، فأدعو الله أن يوفقنا لما يحب ويرضى. وأكتفي بهذه الكلمات الوجيزة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.